اهلا بيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده مع فيديو جديد وموضوع مهم جدا، وهو ازاي نتخلص من التعلق المرضي والارتباط بالشخص النرجسي بعد ما بنسيبه. ناس كتير بعتت لي في استفسارات وتعليقات ان بعد ما انفصلوا على الشخص النرجسي بيفكروا فيه ومش قادرين ينسوه، ودايما الموضوع مسيطر عليهم ومش عارفين يرجعوا عن التفكير في الموضوع ده ازاي. نصحتهم كتير طبعا، يعني النصايح عموما كلها بانك انت تملي وقت فراغك والكلام ده كله، لكن النهارده انا هتكلم بتفصيل اكتر عن الموضوع ازاي تفكي ارتباطك بالشخص النرجسي علشان ما يوقفكيش ويوقف حياتك عن ما انت ناويه تغيريها ان شاء الله. بعد التعافي او الخروج من العلاقه مع شخص نرجسي بيبقى اهم حاجه عندنا ان احنا نلتفت لحياتنا وان احنا نبدا من جديد. طب هنبدا ازاي من جديد واحنا دايما بنفكر فيه ودايما بنحن الايام اللي كانت مع النرجسي؟ نفك التعاطف ده ازاي؟ ده اللي احنا او الارتباط اللي هو المرضي ده ازاي؟ لان هو ارتباط مرضي، ناس كتير مش قادره تنسى الموضوع ده خالص. هنبدا نتكلم عن الموضوع بتاع الفيديو النهارده، لكن ما تنسوش طبعا قبل ما نبدا الفيديو تعملوا لايك عشان يوصل لضحايا تانيين للنرجسيه عشان يستفيدوا زي ما انتوا استفدتوا. يلا بينا نبدا على طول الفيديو. المشكله الحقيقيه اللي بتواجه ضحايا النرجسيين بعد الانفصال هي ان انت بتعيشي في يعني حاله من عدم التصديق وحاله من الصدمه بعد طبعا يعني تجربتك مع الشخص النرجسي ده، فبيتولد عندك شعور بان انت دايما خايفه من تجربه جديده، دايما خايفه من الناس عموما. كل حد هتبصي له هتفكري ان هو هتبقى نفس التجربه اللي فاتت، وهتبقى امور يعني صعبه شويه عليكي ان انت تبداي تقرري من جديد. المشكله في التعلق المرضي اللي حصل لك ناحيه الشخص النرجسي دوت ان انت بتحس ان انت بتحس بالوحده، في شعور بالوحده دائم، وان انت خايفه دايما تقربي من الاخرين. يعني دايما اللي بيبقى عندك كده قلق من ان انت لو قربتي من حد او حد حاول يقرب منك، فانت بتخافي بانك تعيشي نفس التجربه، او بتخافي انك تكوني خايفه تقرري او خايفه تاخدي قرار في موضوع زي ده. موضوع زي ده انك انت تبداي علاقه جديده او انك انت تتعرفي بالناس بوجه عام، يعني انك انت تعرفي الناس، ده هيبقى مخيف بالنسبه لك وهيعمل لك قلق كده، غير شعورك بخوفك منهم، يعني ان انت تبقى خايفه من الناس كمان لا يكونوا بنفس الشكل او بنفس التجربه اللي انت مريتي بيها. فالشخص اللي هو بيبقى عنده موضوع الارتباط اللي هو المرضي ده بيحس دايما بان هو معزول عن العالم، بيحس دايما بالوحده، كتر الوقت اللي بيقضيه لوحده بيبقى كتير، فدايما بيحس ان هو منبوذ او مش منبوذ، يعني بيحس ان هو في حالة من العزلة أو الانفصال عن الناس أو عن العالم اللي حواليه. بيبدأ الإنسان اللي هو بيعاني من التعلق المرضي دوت بأن هو بيحس إن هو لوحده، مفيش حد بيدعمه، خصوصا لو هو لوحده، خصوصا لو هو فعلا لوحده أو ما عندوش أصدقاء أو ما عندوش علاقات، دايرة علاقات عادية زي ما كل الناس بيبقى عندها العلاقات دي. فالعلاقات دايما بتساعد الواحد على انه يقف على رجليه من جديد وانه هو يدعمه، فهو دي مشكله بالنسبه له، بيحس دايما بالوحده في الموضوع ده. فموضوع التعلق المرضي ده موضوع في غايه الخطوره طبعا لتاثيره على الضحيه، وان هي تحاول تبدا حياتها من اول وجديد يعني. فايه اللي المفروض نعمله علشان نتخلص من التعلق المرضي ده؟ اول حاجه لازم نسال نفسنا يا جماعه، الحاله اللي احنا فيها دي سببها ايه؟ اي مشكله في الدنيا هي دي مشكله زي اي مشكله في الدنيا، لكن عشان تعرف نص حل المشكله لازم تعرف هي ايه المشكله، سببها ايه الاول قبل ما تبدا تاخد خطوات في حل المشكله. فانت لو انت عرفت ايه سبب الموضوع اللي انت فيه، فطبعا ده بيوفر عليك نص المسافه بالظبط في علاجك من المشكله اللي انت فيها. فاحنا دلوقتي لازم نبقى عارفين ايه سبب اللي احنا وصلنا له دلوقتي. معنى الكلام ده ايه؟ معناه ان احنا لازم نعترف لنفسنا بان احنا كنا في علاقه سامه، يعني احنا كنا في علاقه مع شخص نرجسي، الشخص ده اساء ليكي واساء لينا بشكل وحش جدا، جميع الضحايا يعني. برضو بتكلم عن راجل او ست يا جماعه، معلش ما تخلونيش اقول كل شويه النقطه دي. انا بتكلم يعني الكلام بيطلع تلقائي كده، يعني ان انا بتكلم بوجه كلامي كانها ست او راجل، يعني مش هتفرق يا جماعه كتير يعني. فانت لازم تبقى معترفه لنفسك ان انت فعلا كنت في علاقه سيئه وعلاقه مسيئه وعلاقه مهينه وعلاقه محبطه بشكل كبير جدا. فعلشان تقدري تعالجي نفسك لازم تبقى عارفه انت ايه الموضوع اللي انت فيه بالظبط، ايه السبب اللي انت وصلتي له، الحاله اللي انت وصلتيها دي سببها ايه. انت لو ما اعترفتيش لنفسك بان انت كنت فعلا في علاقه مش مظبوطه او علاقه مش سليمه، فكل ما هترتبطي في او هتبقى فيه هتدخلي في علاقه جديده مع اي شخص او اي حد انت هترتبط بيه، برضه هتبقى نفس حياتك هي اللي فاتت، ان انت مش هتلتفت لنفسك خالص وهتركز مع الشخص اللي معاك.
هي نفس الموضوع، نفس القصه اللي فاتت هتتكرر في علاقه جديده، في ايه؟ ان انت هتهمش نفسك وهتهمشي نفسك تماما، ومش هتلتفت لحياتك ولا لاحتياجاتك انت العاطفيه او النفسيه، وبرضه هتركزي في ان انت تلبي رغبات الطرف الثاني، وهي دي نفس اللي انت قمتي بيه قبل كده. طب انت فين بقى من الموضوع دوت؟ المشكله كمان في الموضوع ده ان انت هتعتبر ان انت مش موجوده اصلا، هتعاملي الشخص اللي انت ارتبطت بيه او اللي انت ارتبطت بيه بعد كده، او العلاقه الجديده اللي انت دخلتها، هتتعامل معاه على ان هي برضو انت يا دوب هو محور حياتك، انت برضو انت مالكش اي كيان ولا ليك وجود. يعني انت مالكش ما بتحسش، ما فيش انت خلاص انت مسخر لخدمه الاخر زي ما بيقولوا. هيبقى كل همك ان انت تحققي كل رغبات الشخص اللي انت ارتبطت بيه او العلاقه الجديده، بصرف النظر عن انت عايزه ايه، ولا انت بتفكري في، ولا انت بتشعري بايه. هي دي الموضوع، ان انت برضو هتبقي حياتك اللي فاتت دي خلاص انت اتدمرتي، بتعتبر ان انت حياتك ما عادش ليكي شعور ولا عادش ليكي طلبات ولا عاد ليكي اي حاجه. لا، انت دلوقتي العلاقه الجديده اللي انت دخلتيها دي كل همك ان انت تحافظي عليها، فبرضه هتكرري نفس الموضوع اللي انت عملتيه قبل كده، ان انت هتهمشي نفسك وهتلغي وجودك تماما، وهتقعدي حياتك مسخره للعلاقه الجديده، وانك انت يعني تسمعي كلام اللي هيحصل للشخص اللي هو المرتبطه بيه او العلاقه الجديده، ان انت تنفذي لها كل طلباتها بصرف النظر عنك انت عايزه ايه وحقوقك ايه ورغباتك ايه. فانت هتبقي عايشه حياه اصلا، انت هتبقي محور، يعني تبقي انت ملاصقه لمشاعرك، مرتبطه بمشاعر الشخص التاني. يعني انت هتبقي عايشه ايه، هو حزن هتحزني معاه، هيفرح هتفرحي معاه، هيحبط هتحبطي معاه. هي كل الموضوع ان انت هتبقي شريك، بيشارك بمشاعر، بدعم. انت ما فيش حاجه بالنسبه لك انت، وما فيش اي مقابل بالنسبه لك برضه. يعني منتهى عدم العدل ومنتهى الظلم لنفسك ان انت الشخص اللي معاكي يشعر بالسعاده وانت تشعري معاه بالسعاده عشان هو سعيد، مش عشان انت سعيده، او هو يحزن انت كمان تحزني علشان هو حزين. ايوه بتشاركيه مشاعره وكل حاجه، ولكن من حقك ان انت كمان تشعري باللي انت عايزاه، بالحزن بالسعاده بالاحباط بالحاجات دي كلها، كل المشاعر اللي هي بتاعت العلاقات المتبادله اللي بين الاشخاص وبعضها. ان انت يكون ليكي كيان وليكي نصيب في الشعور ده، مش انك انت تبقي مرتبطه بيه، ان انت هو يفرح انت تفرحي، هو يحزن انت تحزني. ما ينفعش ابدا، ده كده ما ينفعش. يعني انت دلوقتي مطالبه فعلا بانك انت تدعمي شريكك اللي معاكي وزوجك او اخوك او صديقك او مديرك في العمل، ايا كان الشخصيه اللي انت مرتبطه بيها، تدعميه بالمشاعر، ولكن مش معنى ان هو حصلت عنده لا قدر الله مصيبه يبقى انت المصيبه دي حصلت لك بالظبط. لا طبعا، يعني حرام. احنا موجودين في الحياه فعلا علشان نخفف عن بعض ونقف جنب بعض، ولكن مش علشان احنا نتعامل مع المصائب الاخرين على انها مصيبتنا احنا. احنا يكفينا نتعامل مع مشاعرنا واللي احنا بنحس بيه. عشنا مشكلة، كفاية علينا ان احنا نعيش المشكلة بكل جوانبها، بنعيش فيها ونحاول نعالجها والكلام ده كله. اما ان احنا نشيل الهم زي ما بيقولوا كأن هي المصيبة بتاعتنا احنا، لا، ده من منتهى الظلم والقهر لنفسك. لازم يكون عندك استقلالية في مشاعرك وفي نفسيتك، تكون ليكي عندك كده مشاعر مستقلة خاصة بيكي، بتشعري بيها وتحسي بيها والكلام ده كله. ما ينفعش انك تكوني جزء لا يتجزأ من مشاعر الآخر أو الشريك اللي معاكي دوت. لازم يكون ليكي مشاعرك الخاصة بيكي اللي بتعيشيها. المطلوب طبعا ان احنا نشعر الآخر بمشاعرنا ناحيته، بحبنا ناحيته، ولكن لما بيحصل تعلق مرضي، لما بيتحول الموضوع ده لتعلق مرضي، بيكون بقى خلاص عامل زي الإدمان كده، بيكون حاجة كده مرعبة، بيكون كل تفكيرك ان انت هو مبسوط ولا لأ، هو حزين ولا ايه، حكايته ايه، فيه ايه. بيكون كل حياتك مشغولة بالآخر دوت. انت بتهمشي نفسك تماما وبتلغي حياتك خالص. يعني ان انت بتفكري في الشخص اللي معاكي زيادة عن اللازم، وده مش صح. التفكير المبالغ فيه، اي مشاعر مبالغ فيها ما تنفعش. ما ينفعش ابدا ان انا اضيع حياتي كلها علشان خاطر كل حياتي اضيعها. لا، انا ادعم شريكي وادعم الشخصية اللي انا بتعامل معاها، ولكن بدون ما اضيع نفسي وبدون ما اضيع حقي في حياتي نفسها. لما بيحصل التعلق المرضي ده بيبقى العلاقة مش مريحة ابدا، ما بتبقيش مرتاحة. الموضوع يا جماعة بيبقى متعب جدا ومرهق للنفسية ولحياتك كلها بوجه عام. يعني انت بتبقي كل همك ان انت تسعدي الطرف الاخر، ده حاجة صعبة جدا. يعني مش معقول نكلف نفسنا فوق طاقتنا ونحمل نفسنا فوق ما نقدر، يعني ده ما ينفعش.
هو ده اللي انا بحكيه يا جماعه، التعلق المرضي. التعلق المرضي ان انت تحسي بالسعاده من خلال الشريك، بتحسي بالفرح من خلاله، من خلال الطرف الاخر، مش عشان انت فرحان، لا، انت بتبقى كل حياتك انت بتبقي خلاص وجهتيها حسب مزاجه هو، وحسب يعني حياته هو اللي عايشها شكلها. اذا كانت تعيسه فانت كمان هتبقي تعيسه، او هيبقى فرحان انت كمان هتبقي فرحان. ده بيبقى موضوع مرهق بشكل بشع جدا، ومكلف جدا لنفسيتك ولطبيعتك ومشاعرك. هو ده التفكير في او التعلق العاطفي، او التعلق المرضي، او الزائد عن حده. هو ده الخوف من كل حاجه، انك انت خايفه تفقديه، وخايفه يحزن، وخايفه يحصل له مشكله، خايفه ان هو يبعد عنك. كل حاجه فيها خوف بتحول عندك الموضوع لحاله مرضيه، بتقلب ضدها زي ما بيقولوا. اي حاجه بتبقى زياده عن حدها بتبقى للعكس على طول، وبتبقى مؤذيه، ما بتبقاش مريحه، ولا هتفرحك ولا هتسعدك في اي وقت من الاوقات. التعلق العاطفي او التعلق المرضي ده بيخليكي دايما خايفه. تبدا حياتك بقى تبدا لما تتخلصي من الخوف ده. مفيش حياه مظبوطه فيها خوف. الخوف يا جماعه دي كده انت مش عايشه حياه طبيعيه. طول ما انت خايفه على شريكك او اللي مرتبطه بيه ان هو يتعب زياده عن اللازم، زياده عن اللازم، بتكلم عن زياده عن اللازم، خوف رهيب، خوف رعب على طول. خايفه لا يزعل، خايفه لا يفشل، خايفه لا ما ينجحش في عمله، خايفه من كل حاجه. لا طبعا احنا ندعم ونقدم كل مشاعرنا دعم للشريك اللي معانا، لكن مش على حساب نفسنا. هو ده اللي انا اقصده. دي النقطة الأولى يا جماعة. النقطة التانية اللي أنا عايز أقول لكم عليها، إن التعاطف أو التعلق المرضي اللي أنتوا وصلتوا له ده مش في الأساس بسبب منكم أنتوا، أو إن أنتوا ليكوا يد فيه، أو إن هو بسبب جينات مثلا جواكوا. لا طبعا، الموضوع بيرجع برضو للمجتمع اللي أنت عايشة فيه، والبيئة اللي الواحد عاش فيها هي اللي بتديله الحاجات دي. ودي بتبقى عبارة عن ثقافات، بيبقى الناس برضو في شعوب معينة متربية على كده، أو على الشعور اللي هو المبالغ فيه، اللي هو التعلق المرضي. التعلق المرضي ده ممكن يتحول عند ناس معينة، عند بيئات معينة، او بيظهر عند ناس معينة. بتبقى مش لازم يكون الشخص نفسه هو اللي كده، او ان هو سبب في الوصول للمشكلة اللي هي بتاعة التعلق المرضي ده. اللي هو ايه يا جماعة؟ ان يتغرس جواك موضوع ان انت مش هتاخد الا ما تدي، وعلى قد ما هتدي هتاخد. دي حاجة ممكن تكون عبارة عن ثقافة معينة بتكون اتوضعت في نفوس أو في نفسية ناس معينة، فبيطلع عندها الشعور اللي هو بالتعاطف أو التعلق المرضي اللي زائد عن حد ده. بتبقى انت حريصة قوي ان انت تقدمي الحب قوي، لان انت عايزة حب. بتقدمي تعاطف عشان انت عايزة تعاطف. انت فاهمة ان كل ما تقدمي اكتر كل ما هتحصلي على اكتر. ده اللي انت بيبقى مزروع جواكي، او اللي اتربيتي عليه، او اللي اتعودتي عليه. حاجات كتير ساهمت برضو في ان الحاجة دي تتزرع جواكي، وهي زي الاعلام مثلا، الافلام الرومانسية، او الحاجات اللي هي بتحصل، المشاهد المبالغ فيها بتتزرع جوه عقول الناس وعقولنا، ان احنا هو البطل او الحبيب لازم يقدم حب كبير جدا عشان يحصل على الحب المقابل ده، او يقدم تعاطف، او يقدم اي شيء هيقدمه يكون له مقابل على طول. ده حاجات اللي هي خاصة بالإعلام مثلا بتساهم بشكل كبير جدا في زرع الموضوع جوانا، اللي هو موضوع التضحية من أجل الآخر، التضحية من أجل الحبيب، التضحية من أجل الناس، من أجل المجتمع. ان انت دايما بيتزرع جواك ان انت تضحي، تضحيه وخلاص. وطبعا الافلام بيبقى مبالغ فيها، يعني بيبقى فيها مواقف مبالغ فيها بشكل كبير، فبتتزرع جوانا بدون ما نحس الطبيعه دي، اللي هي ان انا اضحي واضيع نفسي زي ما بيقولوا علشان الاخر او الشريك اللي معايا. يعني الحاجات دي يا جماعه بتبقى موجوده في الخيال وفي الاحلام. مفيش الكلام ومفيش ان انا اضيع نفسي عشان حد. ما ينفعش ان انت تعيشي فقط علشان في حد عايش، او ان انا ارسخ او اظبط حياتي، ان انا احول حياتي لمحور كده، ان فلان ده محور حياتي وهو ده المتحكم الكامل حسب مشاعره وعواطفه هو. يعني هو يتعب انا ابقى تعبان، ما نمشي الليل، هو ما بينامش انا ما بنامش ازاي يعني؟ ايوه احنا قلنا ندعم بعض ونتعاطف مع بعض، ولكن بالصوره الطبيعيه والصوره التلقائيه. اما الافلام واللي بيحصل في الافلام والبطله والبطل والكلام ده كله، دي حاجات خياليه وحاجات بعيده كل البعد عن الواقع اللي احنا عايشين فيه. الحاجات دي يا جماعه بسبب ان الناس صدقتها، في ناس كتير خربت حياتهم بسبب الحاجات اللي صدقوها دي، الحاجات اللي هي الغير واقعيه والغير حقيقيه اللي انت حطوها في دماغك، او حطوها في دماغك ان انت
تبقى المضحي، وان انت تبقى البطل الاسطوري اللي انت بتعمل كل ما تملك وبتضحي بكل حاجة تملكها في حياتك عشان الاخر. كل ده دمر حياة ناس كتير جدا على فكرة، والموضوع كله وهم اصلا. مفيش الكلام ده يا جماعة. في حاجة اسمها اعتدال في المشاعر. لازم ان انا اكون مشاعري اعمل لها مليون احترام. لازم احترم نفسي واحترم مشاعري واحترم رغباتي زي ما بحترم الاخر، بالظبط زي ما هو طالب مني. او هو مش لازم يطلب يعني لا، احنا بتكلم في العلاقات عموما لازم تكون متبادلة. العلاقات دي متبادلة، والكل فعل رد فعل. الحب بيتقابل للحب، والإساءة لازم تتقابل بإساءة، ده حاجة اوتوماتيك يعني. انما إساءة على طول على طول وتقابلها بحب، لا ده يبقى سذاجة. ما ينفعش ده يبقى عندنا. التضحية اللي انت بتعملها دي والتضحية اللي انت بتقدميها دي علشان حب او علشان اي حاجة، عمرها ما هترقى المستوى مثلا ان احنا بنضحي عشان الوطن. الوطن مثلا بنضحي بكل حاجة في حياتنا عشان ده الوطن، لان الوطن لو مش موجود احنا مش موجودين. ولكن الانسان يعني مش معنى ان هو ارتبط بعلاقة والعلاقة دي نهاية العالم. عمر ما في علاقة بتبقى نهاية للعالم. احنا بنحط جوانا كده زي ما الافلام اللي قلت لكم فهمتنا ان نهايه الدنيا لما الحبيب يموت او الحبيبه تسيبني او تبعد عني. طبعا ده حرام جدا ويعني ظلم كبير لنفسنا قبل ما يبقى ظلم لحد تاني. العلاقات يا جماعه عباره عن مشاركه واحترام وموده، وليست ما فيهاش اي نوع من الانانيه. دخلت لها الانانيه انت كده، دي مش علاقه سليمه. مش موجودة يا جماعة في القاموس بتاع الحياة ان حد ياخد فقط والتاني هو اللي يعطي على طول. مفيش الكلام ده. طلعوا من دماغكم موضوع كلمة اضحي بحياتي وعشان خاطر عمري كله هقدمه له. كل ده ظلم مبين وظلم لنفسك بشكل كبير جدا. يعني انت كده اللي هتدفعي الثمن لان لوحدك ولنفسك وحياتك اللي انت عايشاها. الكلام ده بيجي منين برضو يا جماعة؟ من قصور في التربية. الاهل اللي هم ما بيقعدوش مع اولادهم ويفهموهم ان انت لما تتعامل مع صديقك بالشكل دوت يبقى انت بتقلل من كرامتك، لا لازم تعمل قد كده، لا هو عمل معاك موقف معين فانت كان المفروض تتصرف بالشكل ده. امال الارشاد ده بيجي منين؟ النصايح دي هي دي اللي بتعلمنا نعيش ازاي. اول حاجه قلنا قبل كده التربيه في البيت، وبعد كده بنخرج للمجتمع. الطفل بيتربى داخل البيت، وبعد ما بيدخل يروح مدرسته بيخرج يتعامل مع اصحابه. المجتمع كمان هو اللي بيربيه، ولكن برضو تحت رعايه الايه، البيت. ان البيت لازم برضو يرشد ولاده وما يسيبهمش ابدا فريسه لافكار ممكن حد يحطها في دماغهم ايا كانت الافكار. بتكلم في العموم. على البيت عامل كبير وواجب كبير جدا في السيطرة على الحاجات اللي هي الغير طبيعية اللي بتطلع او بتوصل ليها نفسية الاولاد. ما ينفعش ان انا اسيب الولاد للمجتمع او للناس بره ايا كان هم بقى. يعني ابنك او بنتك جاي يقول لك فلان بيقول لي كذا او فلان عمل معايا كده، لازم تقولي له، مش تسيبيه وتمشي. لازم تنصحيه بالظبط يعمل ايه وايه الغلط اللي حصل في الموضوع. لازم نوضح لاولادنا يا جماعه ازاي ان انت الفرق بين الخضوع وان انت تبقى يعني مرحله في حياه بني ادم، وبين تقديرك لنفسك واحترامك لنفسك وذاتك. لازم يبقى في فرق بين الاثنين. ان الخضوع الكامل ده حاجه مش كويسه خالص في حق البني ادم او الانسان، ولكن احترامك لنفسك وتقديرك لنفسك هو ده اهم حاجه في حياتك. زي ما انت بتحترم الاخر لازم الاخر كمان يحترمك ويحبك زي ما انت بتحبه. العلاقه لازم تكون تبادليه وتكون فيها مشاركه. يبقى علشان احنا نتخلص من حاجه اسمها تعلق مرضي او تعلق عاطفي مرضي زايد عن اللازم، لازم نبقى عارفين الاول يا جماعه طبيعه العلاقات الانسانيه بتمشي ازاي. لازم نعرف ازاي بنتعامل مع بعض. لازم نعرف العلاقه بتبقى اساسها ايه. العلاقات زوجيه، صداقه، اي علاقات في الدنيا لازم نبقى عارفين طبيعتها وايه المتطلبات بتاعتها علشان نقدر نعرف نفصل بين زي ما قلت لكم ان انا اضحي بحياتي كلها علشان الطرف الثاني، وبين اني البي لنفسي رغباتي واحترم ذاتي انا كمان. انا عايز اقول لكم يا جماعه ان التعلق المرضي ده يعني هو اولا غير ان هو محبط يعني للبني ادم اللي هو بيعيشه، ان هو بيخليه بيحس انه ملوش كيان، ملوش اي لازمه في الحياه. هو مسخر لخدمه الاخر او لتلبيه رغبات الاخر. ازاي يا جماعه ان انتوا تقبلوا على نفسكم؟ يعني حاول الواحد حتى زي ما قلنا من شويه ان يبقى عنده اعتزاز بنفسه او عنده نوع من الكرامه بينه وبين نفسه. زي ما الشخص الاخر دوت عنده اعتزاز بنفسه منتظر منك كل تضحياتك وكل انك انت تقدمي له كل اللي هو بيحلم بيه،
انت كمان من حقك، او انت كمان من حقك ان انت تحصل على رغباتك واحتياجاتك النفسيه. لو قدرت تنظر للموضوع زي ما بقول لك كده، هتقدر تتغلب على، او هتقدري تتغلبي على التعلق المرضي اللي بيخليكي مش قادره تبعدي عن النرجسي. النرجسي خلاص هو علاقه فاتت ومرت بالوحش اللي فيها وبالحلو اللي كان فيها الخادع، الحلو اللي كان مش حلو، الحلو اللي هو مش حقيقه. كل اللي كنت عايشه فيه زي ما قلنا قبل كده، هو كان بيخدعك علشان يوقعك في الفخ بتاعه. نجح في انه يوقعك في الفخ بتاعه، لكن بعد كده انت توصلت لان انت العلاقه اللي انت فيها دي مش سليمه وغير سويه. قدرت ان انت تنفصل عنه، قدرت ان انت تنقذي نفسك من العلاقه السامه المسيئه اللي انت كنت عايشه فيها دي. طيب بعد ما عملنا او نجحنا في ان احنا نعمل ده، نجاح باهر ونجاح كبير جدا في ان انت تنقذي نفسك من الاساءات او تنقذ نفسك من الاساءه اللي انت عشت فيها، ده في حد ذاته انجاز كبير جدا وانقاذ لحياتك. طيب بعد كده بقى المفروض بعد ما بنقذ حياتي بعمل ايه؟ المفروض انظر لقدام وابدا افكر في المستقبل، انا هعمل ايه، انا عاوز ايه ومحتاج ايه. مش ممكن ابدا ان انت هتقعدي بقى تعيشي نفس اللي عشتيه قبل كده. هنفترض ان انت او انا دخلت في علاقه جديده، والعلاقه القديمه كانت خلت حياتي متظبطه على ان انا ملك للاخر. ان دخلت العلاقه الجديده بنفس الطريقه دي هتفشلي برضو. مش هتفشلي، هتبقى نفس النسخه اللي فاتت. مفيش حد ابدا بيقدم او بياخد وما يديش، ما ينفعش. حط دي في اعتبارك في المرحله اللي انت فيها. لازم تنقذي نفسك ولازم تنسي تماما اللي فات كله وتبداي تفكري في اللي جاي. ده يا رب يعني اكون قدرت اوصل المعلومه اللي انا محتاج اوصلها لكم. يا رب تكون وصلت لكم يعني سهله وكده، واتمنى يا رب ما كنتش طولت عليكم. وده كان موضوعنا النهارده يا جماعه. يعني بشكركم طبعا على دعمكم، وبشكركم على تعليقاتكم الجميله بصراحه اللي شفتها على فيديوهاتي. وبتمنى يا رب دايما تكون نفس الصوره اللي انتوا بتشوفوها فيا. متشكر ليكم يا جماعه، واشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.